الموضوع كبر قوي. كبرتوا الموضوع قوي ليه يا اخواتنا في المغرب؟ ليه قوي ان انتوا تكبروا الموضوع قوي كده للدرجه دي؟ الموضوع مش مستاهل يعني. ده ماتش كوره، ده ماتش كوره. ماتش كوره مات فيه واحد، الله يرحمه يوسف، لا عيل كان بيشيل الكوره، وعيل واحد تاني مش عارف اسمه الشيخ ايه ولا الحاج ايه، ديوب باين، من اخواتنا بتوع السنغال برضو، مات في ماتش كوره. كبرتوا الموضوع قوي. وكميه الرسائل اللي جات لي على اليوتيوب بعد ما نزلت الفيديو بتاع السنغال بطل افريقيا، قالوا لي يا اخي الفاضل، معنى الرساله كده ان ابراهيم دياز ضيع ضربه الجزاء حفظا على دماء المغاربه. بقول لك لو كانت المغرب دخلت جون في الماتش ده، كان هيحصل سفك دماء في فرنسا وفي السنغال وفي ديكار. يعني كانوا متهددين. انتوا مقتنعين بالكلام ده؟ يعني اخواتنا في المغرب، انتوا مقتنعين بالكلام ده؟ ده انتوا اللي طلعتوا تقولوا احنا عايزين نسيب هذه القاره اللي مش عارف ايه ونروح نلعب في دوري اوروبا، نلعب في البطوله الاوروبيه. وانتوا برضو اللي خليتوا لعيبه المغرب تاخد الفوطه بتاعت الجون وتعملوا مشكله بسبب فوطه. انتوا متخيلين؟ انتوا مقتنعين بالكلام ده؟ والله انتوا مقتنعين يا جماعه؟ ده ماتش كوره. انتوا كبرتوا الموضوع قوي زياده عن اللازم. ده مباراه كره قدم. خلاص مالكم 52 سنه ولا 53 سنه ولسه قدامكم كام سنه عشان تاخدوا البطوله؟ مش مشكله. اه منتخب مصر واخد 7 بطولات وانتوا واخدينها بطوله واحده، برضك مش مشكله. اه مصر ما قابلتكوش، بس نفس المستوى بتاعكم نفس مستوى مصر يعني، على فكره يعني. يعني انتوا الماتشات اللي بصيتوا عليها نفس ماتشات مصر يعني، مش فارقه كتير يعني. لدرجه ان انتوا تكبروا الموضوع ده. هتسالني تقول لي اصل العرب كلهم وقفوا ضدنا، هقول لك بسبب تسريح اللي قاله وليد الكركادي المدرب المغربي، لما قال احنا لا نمثل العرب، نحن نمثل المغرب فقط. وكمان في البطولة نفسها، المعاملة نفسها اللي اكتشفناها بعد كده، ودي غلطة الصحفيين عندنا المصريين، اللي كانوا بيوضحوا كل حاجة، أو كانوا بيقولوا لنا من المغرب إن العلاقات حلوة في المغرب وإن الجمهور المغربي مساند الجمهور المصري. اكتشفنا إن الجمهور المغربي أصلا ما كانش مساند الجمهور ولا مصري ولا كان فريق منتخب مصر ولا تونس ولا الجزائر ولا أي منتخب. عشان كده المنتخبات كلها، عشان كده الفرق الدول كلها العربية طلعت احتفلت بفوز السنغال. ما انتوا اللي عملتوا كده في نفسكم. ما تكبروش بقى الموضوع، والموضوع اوفر خلاص. الماتش خلص والسنغال كسبت وانتوا خسرتم، وحصلت مشادات، ودلوقتي في الاتحاد الافريقي بنشوف العقوبات اللي هتنزل على اللي حصل ده في ماتش السنغال. وهنشوف الايام اللي جايه فيها ايه. بس ما تكبروش قوي الموضوع قوي وتعملوه قوي او تجيبوا حل. يعني ابراهيم دياز ضيع، ما هو صلاح ضيع وماني ضيع وكله ضيع على فكره. شيكابالا نفسه اسطوره ضيع مع ماتش الزمالك في ماتش مهم. يعني ما نقعدش بقى ان ايه نجيب الموضوع من شمال واليمين وندخل زيد على عبيد، ونقول لك ايه اصله عشان خاطر دم المغاربه ما يموت ما يسيحش، او اصل كان هيموتوا، اصل كان متهددين. بلاش الكلام الخايب ده. بلاش الكلام الخايب ده. احنا في كاس العالم كنا فرحان لكم، في كاس افريقيا لما جيتوا عندنا هنا كنا فرحان لكم. اما توصل بكم الحال ان انتوا ساعد النشيد الوطني بتاعنا، بتاع مصر، نشيد مصر، مصر اللي شايله العروبه كلها على دماغها، لاقي تسفير واستهزاء بالنشيد الوطني، يبقى قله ادب. دي تبقى قله ادب. وبرضك هناخد ده هندخلها في موضوع انها مباراه كره قدم. فما نوسعش الموضوع ونفخم الموضوع ونكبر الموضوع. وخلاص اللي عدى عدى والبطولة خلصت والحمد لله. احنا خدنا مركز رابع، انتوا خدتوا مركز تاني، السنغال فازت بالبطولة. ونشوف بقى الماتشات الجاية. انتوا داخلين بقى على كأس العالم بقى، داخلين على بس هقول لكم برضو مش هتاخدوا الدعم العربي او الجماهير العربية بسبب اللي انتوا عملتوه لغاية ما تصلحوا اللي انتوا عملتوه مع اخواتكم العرب. المفروض ان احنا اخوات، المفروض ان احنا اهالي، المفروض ان احنا بنحبكم. في ناس مغاربة كتير عايشين معانا في مصر وشايفين معاملة المصريين معاهم ازاي. ده كنا مستنيينهم منكم هناك في المغرب. احنا كنا فرحانين قوي لما كنتوا في المغرب، وكنا في البلد اللي احنا كنا فيها، وشفنا الاستقبال وشفنا كل حاجة. بس اكتشفنا ان كل ده فنكوش. واقول لكم سلام.